بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل صدق الله. فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. ببكة مباركا وهدى للعالمين. ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم. ما شاء الله. مقام إبراهيم
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. ما شاء الله سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. ما شاء الله ما شاء ما شاء الله يا رب. ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد